وكتنزل والطرف خارج من هنا والطرف خارج من هنايا. ما كاين وكون فيها الكرتون، فيها البونجا، واحد البونجا ترقاق صافي كتنعس يومين 3 ايام، وهذا كيمشي لهاد الجهة والاخر كيمشي لهاد الجهة. ثاني الناس باش يسمعوها، قال لي: ودي ما تنعسش في الجناب، نعس الوسط. شاري ناموسيه ب 6000 درهم وقال لي ما تنعسش في الجناب، نعس الوسط. الناس حكموا نتوما، الله يرحم الوالدين، لما حكموا نتوما. واش غنقول ليه؟ لا. حتى انا بقيت كنضحك، قلت له: واش كتهضر معقول؟ قال لي: انا كنهضر معاك معقول. وقلت لي: هذا الشيء اللي قلت لي راه ما عمرني سمعته في حياتي. قلت له. تخيلوا معايا شي مغاربة فين وصلوا. السيد مشى اشترى ناموسيه ب 6000 درهم، ملي جابها ما دوزت ليه حتى شهر هبطات ليه كامله. ملي رجع عندهم وخا دايرين معاه عام ديال ال garantie، قالوا ليه هو من تنعس في الجناب، نعس في الوسط. الجواب اللي خسروا عليه. تخيل معايا دابا غادي خاسر فلوسك، شاري الناموسيه ب 6000 درهم، وفي الاخر ملي تلقى فيها ال défaut ترجعها ليهم: بدلوها ليا. لا، انت ما تنعسش في الجناب، نعس في الوسط. السيد هو ومراته قالوا لهم: لا، نعسوا في الوسط، ما تنعسوش في الجناب. نتوما بجوج الناموسيه شريتيها ب 6000 درهم باش تنعس انت فوق مرتك هكذا، ماشي تاخذوا راحتكم. وفي الاخر ملي عاود مشى عندهم قالوا ليه: لا، سير دعينا، ما عندنا ما نديرو لك. تخيل معايا دابا هاد المغاربه، هاد شي مغاربة فين وصلوا. تيبقاو لك على الاشهارات وحنا عندنا واحسن ماركة والاشهارات في كذا وفي كذا، وملي كتمشي تتشري وتتجي للمعقول كتلقى والو، غير الزواق. وملي كتمشي عندهم تشري: زيد سيدي، مرحبا، ال garantie، شحال خصك، اي حاجه، livraison نوصلوا لك، مرحبا، كذا. وملي كتخلص فلوسك مشاو، ما عمرك تعاود تشوفهم. انا وقعت لي في ماكينة الصابون. شريت ماكينة ديال الصابون، جبتها، خلصتهم، نهار اخر جابوا لي، داروا لي livraison. ملي جابوها هذوك الدراري اللي طلعوها للدار، انا ما قلبتهاش، خلوها مغاشيه، ما قلبتهاش صافي. ما قلت انا شفتها جديدة من الشركة اللي شريتها من عندها، ما قلبتهاش، خليتها هكذاك. النهار الاخر ملي جيت حليت داك الغلاف ديالها والكرتونه باش نشوف شنو فيها، لقيتها مهرسه من الجنان. ملي رجعتهم قال لك: لا سيدي، بنتها اللي هرستيها. انا باقا يلا حليتها، كيفاش غنثبت لكم بلي انا راني ما هرستهاش، انا راني حليتها؟ قال لك: لا، ملي جابوها لك كان عليك تقلبها وكذا وهادي. وداروا معايا الزكاير وانا ندير معاهم الزكاير. راه شي مغاربه، شي ناس، شي واحد النوع اللي كيطمع بزاف وباغي يديها باش ما كان، راه ولات تحماق. راه ملي تبغي تشري شي حاجة ونضي امورك، تفاهم معاه على التفاصيل ديال التفاصيل. تحياتي.